نحلو سبيطار جديد لو كان بفتح الروح كما قال. نحلوهم. الخميس دير chirurgien، شوفوا تاع la chirurgie، ال bloc هذا c'est bon، c'est bon، تكلوا على ربي، نديروها كذا، الشعب يتهنى، يولي الولادة هنا، يتهناو صحاب البورصه. مافيا صاي، المافيا نكملوا معاها بركات. سبيطار نحلوه ونتحاسبوا عليه، نحلوه، فيه سكانر، فيه راديو، ما بقاش دي منا وجيب منا ودي منا، وهذا تقعد مصلحة الولادة نهائيا والناس ترتاح. ونحلوا السبيطار، هيموه، سمحوا فيه، خدمناه ونكملوه، وربي ما يسمع غير الخير. اللي بغى يحاسبنا يحاسبنا. c'est bon، jeudi ديري chirurgien، شوف ال bloc تاعك واش خاصو وتكلوا على ربي. انا معاك، انا اللي موراك، راني مأيد نحلوه، c'est bon. والولاده خبرت. hôpital général، ومن بعد يولي hôpital général. تجيب لنا مصلحة الولادة هنا ونحلوا الجراحه، كل شيء، العظم، كل شيء ليه، نتهناو 10 ايام، 15 يوم، اما زوج نزيدو نتهناو، لان كون ما نديروش هكا نديرو المسؤولية تاعنا، والله واحد ما عنده ال courage يروح يحلو، ما كانش راجل يروح يحل السبيطار، حنا رانا هنا. la balle est partie. كل عليك، كل عليك دكتور، كل عليك، او الشعب يحاسب.